هذا قرشال. هذا قرشال. هذا قرشال سوق. سوق قرشال. شوف واقع مليان. وتاني 3 كوبري مع بعض. 2 كوبري حق القطار و1 كوبري حق ايش اسمه حق الباص. شوف هذا سوق خضار. شوف حفاف. شفتوا ده حفاف. هذا حفاف كله. شوف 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 بنغلاديش كيف ما شاء الله. شوف شفتوا. شوف شوف بنغلاديش. هذا بنغلاديش ما شاء الله تبارك الله. شوف هذا حق القطار. كوبري حق القطار. أنا داين يمشي رجول مو سيارة يمشي رجول. أنا رو مكان تاني. شوف كيف. شفتوا البحر قدام. شوف كله أخضر. شفتوا كيف. شوف هذا مصنع حق السيمنت.